I hear the beat, it's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا كل في صحة جيدة. مرحبا بكم في قناتي توتا فلوج. اني راح نحل لكم انستغرام باه تروحوا تابونيوني فيه وتدعموني لتما باه الناس كل تولي تشوف الجديد تاعي في الانستغرام. Donc البنات، اليوم حبيت نشارك معكم النهاري، واذا انتم intéressés ما تنساوش انكم ديروا لي j'aime على الفيديو هذا، like، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اول حاجة نبداو بها اللي هي استعملت هذوما les fonds de teint في زوز، Bourjois و Elegance، راهم خليط مش normal، دوك نحكي لكم في الباقي الفيديو. عندكم هنا لبست هذا pas téléphone، انا من مؤيدين ال pas téléphone وال boyfriend، ولبست معاه الخمار ال beige parce que déjà les couettes راهي فيها la couleur beige ومكاسيه ب les couleurs. هادي لبستها تهبل، اللي نلبسها يقولوا لي جاتك تهبل. انا معجون الاسنان، شوفوا البنات، استعملت هذا مسواك، غسلت سنية، نحيت ال moustache و les sourcils، ما بين les sourcils بال flamingo parce que انا ما نحيش حواجبي jamais de la vie، ما شاء الله. وبعد كتشوفوا البنات، غسلت هذا ب CeraVe مع بعد الفلامينغو، بعد مع كي نحيت parce que اي crème hydratante كشغل يبان هذاك، parce que انا la peau تاعي déjà شايحه، صافي لازم لك الترطيب وتم الترطيب وتم الترطيب. عندك هنا لازم اللي ما نستغناش عليه هو Nivea Soft، درتها الترطيب. Après حبيت نحكي لكم على هذا البنات، درت stick، حبيت نحكي. شوفوا، كاين Sanex و Rexona و Nivea وكاين هذا او نحت لي بنت اختي الكارت تاعو البنات تاع RVA تاع ال goût vanille، كاين vanille، برتقال وليمون، يقتل يقتل يقتل. انا ننصحكم به من الاخر، RVA تاع ال vanille والليمون والبرتقال. Après البنات، تحبوا تستعملوه تحبوا لا، انا ننصحكم به. البودغ تاع les bébés تاع هذا راهو السر. شوفوا شي يحكي لكم من المناطق اللي تعرقوا منها، ديروا كتروا منها المناطق هذيك، يبيضها لكم و même temps يخرج لكم راحة تهبل كي تاع les bébés. ديروه بعد stick باه يجف لكم، وديروه في المناطق كما قلت لكم اللي تحسوها انكم تعرقوا فيها في النهار. la les couettes تاعي كيف ما خفيفة خلاص parce que البارح الجو مش normal. ودرت هذا المرطب للشفاه parce que راهو عدل لي شواربي، parce que شواربي انا شاحوا واحد الوقت خلاه. Après درت هذا الغوج من Kiko، والاخر هذاك ال gloss ما درتوش، حبيت نعطو لكم برك parce que كنت راح نديرو. انا نموت على Kiko، surtout numéro 103، ما قدرتش نبدلو اخلاه. عندك هذوما les deux ricils من Ruby Rose والاخرى L'Oréal، قنبلة اختلاط مش نقول لكم البنات. وعندي ما نحكي لكم على les ricils. وهذا مورد الخدود جاي يعطيك هكا شغل تباني naturelle، هكا خدود roses يسخفوا، ويديروا حتى في الشوارب. وهذا ك traceur تاع les lèvres وسي من Flormar. وهذه المثبت bien sûr، ال ricil اللي ما نستغناش عليه، liner اللي ما نستغناش عليه، نموت عليه. ودرت كلش بهذيك ال fond de teint، كلش درتها بال beauty blender. Donc البنات، هذه اللبسه النهائية اللي لبستها، pas téléphone، les couettes سبربوحي هكا جاية satin، و sac noir وخمار beige، palladium blanc. كيما تشوفوا البنات، نصور لكم في المرايه. Après خرجت لقيت كاتوشتي الصغيرونه تاعي ديكاتي اي enceinte البنات، كي تولد نعتلكم اولادها. Après طلعت ل la fac، قعدت مع صحاباتي اخر نهار في la fac، حبيت نقول لكم bye bye، بقات غير les contrôles بركه. Après بعد مرة واحد، بعد يوم متعب مرهق مشمس، تموتوا بالعيا مش normal. البارح البنات رحت direct دوشت، وما اجمل النقاء وما اجمل التدواش. لبست هذه la robe سبر بوحيسي، جاية هكا تحت الركبة قد قد، وجاية تاع دار، تحبوا كاين وحيد civilisé يخرجوا بها normal، l'essentiel. Après درت هذيك déodorant تاع My Way، ريحتها ملاحة. ودرت هذاك stick اي نحت لي بنت اختي، قلت لكم الكاغ تاعو اي مكتوبة فيه RVA و vanille ولا قطات. L'essentiel كي نروح عند اختي يعني نصور لكم تاعها، parce que تاع اختي بذوق البرتقال وتاعي بذوق الفانيلا. Après درت هذاك الطالك، ال poudre تاع les bébés، في المناطق اللي تحسوا بلي اكم تعرقوا فيها، في المناطق يعني شغل اللي المهم تاع العرق وفدت، والفازلين الرجليه اعزكم الله. ودرت vernis دوك نعتهولكم، ما صورته لكمش بصح. ودرت هذاك بديل الزيت تاع ال avocat وميستولا ديك كريم تاع الوجه. كيما تشوفوا البنات نعطيكم في ال tissu هكا تاع la robe. Après المرطب bien sûr ما ننساوهش، نيفيا. نيفيا انا كي نشمها نقول نظافه، فضت لحكايتها، نظافة وفضت. Après البنات ها ما قاعدة نعطيلكم هنا في ال vernis، يعني درتو بستوني، ما قدرتش نعطيلكم bien parce que la robe قصيتونا قصيرونا. Après رحت حطيت للقطوس هذا جديد اني جبته لبنت عمتي، جابولي ولد خالي، يسخف يسخف البنات. شفتوا كيف زيو غالي، خو كاتي القطة تاعي، شوفوا كيف ما ويرضع هنا في الحليب، مسكين جيعان خلا اول خطره يبعد على ماما. شوفوا البنات après قلت كاين العشاء parce que وعلاه ماما طيبت الصباح لوبيا خضراء وفضالت هكا، بابا déjà تعشى. اي قلت خليني ندير معاه عظام مشرشم وندير كاشير وهكا سلاطه شغل وفلفل حار مقلي. درت كشغل عشاء خفيف healthy food ومعاه هذيك كما نقولوا اللوبيا خضراء. L'essentiel شهيتكم في الجنة اللي كان سخفتوا البنات. انا عندي ياسر ما درت لكمش الوصفات، بها دير لكم حكا. فكروني فكروني، اكتبوا لي افكار تحت الفيديو البنات، اكتبوا لي parce que راني نحتاج افكار. جاو اليوم تاع السونلغاز ركبونا هادوما les deux appareils، ركبونا واحدة في الكوزينة وواحدة في ال couloir. من ثم سقسيكم est-ce que نتوما حطوها لكم ولا لا، parce que حنا عندنا هنا محسوب ديار كل c'est bon حطوا لهم، داروا ال bâtiment، داروا ديار normal وكلش. Après ما تغديت البنات قلت ندير tisane تاع زرعه البسباس، وشحال غليت شوية وحطيت من هديه تاع la marque كبير، هديه شغل déjà كي التاي هذيك، قلت خلي نشربها كما يقولوا مريحه تخليك توكلي à l'aise. L'essentiel ملاحة خلاها هذه زرعه البسباس البنات. هنا قلت ندير tisane هذه ونقعد الله الله بحدا المسلسل ونتفرج، au même temps هاني connectée، au même temps ناكل في ديك الزراعة هكا نبدل فيها في الجو، شغل هاني نوقت كما يقولوا. Après البنات بعد ما كملت هكا قعدت شوية كيكة، خرجت قعدت مع صحاباتي هكا. المهم حبيت نقول لكم بلي وصلنا نهاية la vidéo هذا، ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله تكونوا فرحتوا معايا فيه. واذا عندكم اي استفسار على les produits، على اي حاجة حبيتوا تعطيوني افكار aussi les vidéos اللي راح نديرهم خطره جاية، اكتبوا لي تحت في التعليقات وفعلوا جرس البنات باش يوصلكم كل جديد، واشتركوا في القناة حبوباتي وحبيباتي، راني نحبكم اخلاه. ولا راح تتخطب ولا راح تتزوج غير تتبع les vidéos الجايين parce que فيهم افكار مش normal تاع زواج وتاع خطوبه وتاع تحضيرات العرس تاع بنت خالتي. والى اللقاء.